اهلا عامل ايه؟ الحمد لله الدنيا تمام. ايه يا عم انت بتعمل ايه يا عم؟ بذاكر والله يا عم. بتذاكر ايه يا عم؟ كده كده الامتحان جه صعب. ايوه عشان كده بذاكر يا عم. استهدى بالله كل ورايا. خلصت كورونا وطلع عندي امبارح يا راجل. طب انا حالت الاسبوع اللي فات برضه طلع عندي. طب اسكت اسكت ما تفضحناش. يا عم بجد لما نذاكر الامتحان. امتحان ايه؟ ايوه صح امتحان ايه؟ هو كده كده هيجي صح. بس اهو داخل. Thank you.